السلام عليكم، رجعنا لكم في custom map جديد. ال custom map طريقته انه انا راح اكون يسار وذياب راح يكون يمين، راح يكون في طريقين منفصلة. ذياب راح يحاول انه يطيحني وانا راح احاول اني اخلص الطريق، ويكون في فخوخ، ذياب راح يكون هو اللي يشغل الفخوخ وانا بحاول اني اتجنب هذه الفخوخ بقدر المستطاع. هذه طريقه ال custom map. يلا يلا، 1 2 3. انقلك. ايوه انت وين؟ انت في الاحمر. طيب اصبر، انت اللي عندك ازرار صح؟ عندك ايوه ال button، ايوه ضغطت هذا راح يشتغل الفخ. ايوه لازم اخلص الباركور. وش ذا؟ اوه طيب سوي استرجاع. افتحوا لي. اي اي لا تسوي غش، انت استراتيجيات ما تنفع استراتيجيات. رجعت. اول واحدة سهلة بس انا مت ما ادري ليه، كنت اطقطق عليك يا ذياب. يلا الفخ الثاني، الفخ الثاني. هي انت max speed يا غشاش، max speed. والله انك غبي. ايوه يلا يلا نسوي glitch ات. ما صار له شيء. okay okay okay. انت جيت معي؟ لا ما قاعد اشوفك. اي والله انك سبك. ليه؟ اصبر. يا غشاء والله انك محظوظ. Why you bully me? داس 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 داس. وش هذه؟ انها بداية. فزت عليك. دقيقة والله غش، والله غش. انا بصير حكم، بصير حكم. ايوه الحين يلا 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 امشي. احنا نطيح بدون. تعال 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 هناك، تعال هناك، تعال هناك. شغلتها بالغلط، شغلتها بالغلط. اي تشوف انا انسى. قبل شوي يوم تقول ما اشوفك وما ادري ايش، ترى كنت ذا، ترى كنت تكون فوق. ترى يشتغل بعد يمكن 10 ثواني كذا. المفروض ما اعلمك، والله اني غبي. والله قاعد طقطق علي ذا. okay okay okay. خطر اللي يقوله. okay okay okay. ايوه اي والله دقيقة دقيقة، والله انك غشاش، والله شعره، والله شعره. اي والله غش. okay والله غشاش. برجع ما قدرت. يلا تريك. ما بيدي انا قدام. هذه طول اللي عندي. اخر لما تنتقل من البوابات ترى هنا شيء غبي يصير لك شوي. ايه يلا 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 يلا. ايوه ايوه ايوه. تجرب ايش تسوي؟ على كيفك تجرب على راسي. والله ما كنت ابي، والله ما كنت ابي. يلا يلا يلا. ايوه البوابات. ايوه اول واحدة. اوه نمشي من هنا glitch ات. اوه والله بتطيح. okay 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 okay. ما ادري شو الفخ الجاي. ما okay okay يلا كت 3 1 3 1. okay okay والله لا استقعد لك. كم؟ انا المجرم. والثانية برضو نعديها لانها تطول. ايه ايه. انا غبي صدقتك، انا غبي صدقتك. okay okay okay. ترى نعديها ولا ما نعديها؟ والله المجرم من عندها خلاص. okay ابى راح اقط لك هنا انا. اوه لا والله اني غشاش. اول جو. ايوه ايه عرفت عليك، عرفت عليك. بس بس هذا وش هذا وش قبل شوي ميت فيها انت. لا. طق طق طق. يلا يلا اسبقني. هاي نمشي مع بعض. وقاعد عند شوف ذياب، شوف الشمس. يا غبي. okay ما حد عداها ذي. اصبر يعني، شوف اذا ما حد عداها نعديها. ايش رايك؟ اصر هي تطيح صح؟ ما ادري. دقيقة خلنا نشيل. ايوه هي what بلع هيك قف عليك قزاز، ليش توقف؟ يا رب. ايوه حبيبي يلا بعديها لك، بعديها لك. امشي لين المرحلة الثانية. امشي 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 بالحناء والله، لا تخاف لا تخاف لا تخاف. راح اسبقني. طيب انت يلا ها. يلا يلا ها، شغلت لك. يلا هذه برضو شغلتها لك. يلا بسرعة بسرعة. okay okay، ترى ما اثق فيك انا عادة. يلا يلا الحين نبدا. ها والله اني حمار، والله اني حمار. يلا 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 تعال. امشي مع الجنب glitch سوها. يلا امشي. والله اني حمار. التنانين علي. يلا يلا هنا هنا اتحداك. دي جربناها، دي جربناها جد. اوه دي جربناها حقت المايه. يلا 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 ما اثق فيك. يلا تعال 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 الجهة الثانية. ما راح المايه طول والله، نطيت انا. يعني انا فزت عليك. ايه okay okay ندعس لين هناك. صدق صدق والله. شوف شوف والله في صدق. okay نبي ندعس لين الاحمر ذيك خلاص. okay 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 اصبر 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 اصبر. لا لا اصبر اصبر الحين، اصبر اصبر. هذا وش الفخ؟ علمني. هذا الفخ يشيل البلوكات. انت عاد الحين رايح هنا ما في فخ. الله يرحم والديك. وش هو؟ وش اللي يشتغل؟ الظاهر اذا لمست block. ايه انت الاخضر تنحاش، اذا لمست القزاز الاحمر تموت. ايش فيك زاهر؟ لا لا عكس. الا يلا تعال تعال. oh no no بالغلط يا حمار. بغيت ما مت ما مت والله بالغلط ما مت ما مت. ايش رايك؟ ايش رايك كل ايه فيو توث وش قاعد؟ يقول اذا مست الاخضر. طيب طيب okay وين شغل الفخ خليه يطيح يمشي بسرعة. لا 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 وش تمشي؟ وش تمشي؟ ايش فيك خايف؟ اصبر. اضغط الزر. لا اصبر امشي بسرعة اجا. لا يا غبي هذا الزر يوديك لل TP الغرفة الجاية. okay okay ادري انها قاعد اخوفك. ما دقيقة رن. ها ايوه خلاص. وش ذا؟ اوه if you اصبر if you touch. اها وش هو؟ اذا يقول اذا لمست اللون الاحمر انا شلوني انا؟ طب اموت صح؟ انا احمر. وش المس الحين انا؟ احمر. انا ما المس الاحمر. فزت! يا رجل لوني احمر. يقول المشكلة ايش يقول؟ يقول اذا لمست اللون الاحمر راح تموت. راح المس اللون الاحمر. لا انتم كذابين انا لوني احمر. راح اضغطه راح اضغطه. طيب اسمع وش كتب؟ ما ادري اقرا. شف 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 انت عندك الوان؟ عندي احمر واخضر. شف الاحمر المسه بس الاخضر لا تلمسه. وانا عكسك. okay؟ لا الا انا الاخضر قبل شوي لمسته ومتت. اي الاخضر حقي والاحمر حقك. طب المسه عادي انا. شوف يلا. اي جاني صداع جاني صداع جاني صداع جاني صداع. اي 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 صداع والله ما اقدر والله ما اقدر. اي والله صداع. مخندرات. دقيقة دقيقة نط. والله ما اقدر اشوف شيء. نط نط نط. اصبر بمشي ب shift وبمشي قدام. ال block قدامي. لمست ال block الحمراء قريبة مرة مني. على زاوية على زاوية حاطينها لك هم. طيب يلا الله يستر. هاي امش امش قدام. قدام. قل لي قل لي. إيه. خطوة بلك، خطوة خطوة خطوة. إيه. بعد شوي بعد شوي بعد شوي، لف يمين. ايوه امشي. اصبر اصبر، خد راحت. في بلوكه cyan، ايش سالفتها ما ادري. ال cyan المسها عادي. ما ادري، شوف. المسها عادي. دقيقة صدعت يا رجل. اي أيوة. يمين ولا يمين صح؟ يمين يمين يمين. اشوف. أيوة شوي. ايوه الصداع شوي. راح لف يسار. ايوه وقف وقف. ما عليك عليك، اصبر اصبر. ال pink ايش تسوي؟ يسار. وش اللي فوزك الحين؟ اصبر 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 اصبر. ايوه فزت فزت فزت. اوه اخيرا فزت. you can you can وشو؟ now you can، اقدر اذبحك. شفنا ايه؟ ها تحت كذا. انا فوزتك جيت يا كلب، انا فوزتك. انا فوزتك. دقيقة، تبي لافا ولا تبي شا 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 شا؟ انا فوزتك. ولا وش تبي؟ تبي anvil؟ انا فوزتك. طيب ما علي. طيب يلا بخفف عليك. شي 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 شي. يلا شي شي شي. ايه ما اذبحوه. اذبحوه. مو هم اللي ذبحوني.